تحرمنا اجره ولا تذلنا بعده. اللهم لا تحرمنا اجره ولا تفتنا بعده. الله اكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الله أكبر. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تذلنا بعده. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه واقرم نزله واقرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والصل والبرد ونقه من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس. ونقه من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس. اللهم أبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه وأدخله الجنة وأعذه من عذاب القبر ومن عذاب النار. اللهم إن فلان ابن فلان في ذمتك في ذمتك وحبل جوارك فقيه من فتنة القبر ومن عذاب النار. اللهم أنت أهل الوفاء والحق فاغفر له وارحمه إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم إنه عبدك وابن عبدك وابن أمتك
وقال يشهد أن لا إله إلا أنت آمين وأن محمدا عبدك ورسولك آمين وأنت أعلم به آمين اللهم لا تحرمنا أجره ولا تزلنا بعده آمين اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده آمين وادخله الجنة الفردوس آمين اللهم إنه أصبح فقيرا إلى رحمتك آمين وأنت غني عن عذابه آمين فنعم اللهم أنت ربها آمين أنت خلقتها آمين وأنت هديتها للإسلام آمين وأنت قبضت روحها آمين إنا شفاء فاغفر له آمين وإن قال محسنا فزد في إحسانه آمين فإن قال مسيئا فتجاوز عن سيئاته آمين اللهم لا تحرمنا أجره ولا تزلنا بعده آمين اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده آمين الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله